يا خويا ما تخلعيش. الو، سلام سي، كي راك داير؟ لاباس؟ غاية؟ الحمد لله. راك قريب تفريها لي؟ ça y est، ان شاء الله. واه واه، لا ماشي تابلنا، علاني على ولدي. ça y est، ذاك الامر اللي قلت لي عليه كنا نفريه لك. ça y est، هيا ولدي روح للدار. لا لا بويا، انا ما تفهمش معك في ذا الراي، بصح ما عرفتش نمشي نمشي. صح، السلام عليكم. صح، راني جاي عندك. صح سيدي، صح سيدي. سيدك؟ شنو هذاك تهضر فيه؟ سيدي. ça y est، درت عليا بالخف. لا لا بويا، انا ما نتفاهمش معك في ذا الراي، لا. يا ولدي نسلكك، هذاك الامر اللي قلت عليه الولد الرجل. قول والله. والله العظيم رجل. هيا. حل. صاي. حل مليح. نقافات بويا ونديروهم ال chantier. تهناوه. ça y est. يا ولدي الشيره مشكله، اللي عنده شيره عنده problème كبير. ندي معايا لاتاي. عندك الصح بويا، نمشي نمشي. الو، السلام عليكم اخويا ابو جمعه، كي راك داير يا سيدي؟ توحشناك. يسلمك يسلمك. كي راك داير؟ كي راهم اهلك؟ كاش برد؟ كاش شنو؟ كاش ثلج؟ النو البرد والثلجه، احنا والو، الشمس على حسب ال globe فتاتنو ما صبتش. وين تصب؟ وين تصب؟ تصب النو، الحجر راه يطيح علينا من الفوق normalement. المهم راكم ملاح غاية يا خويا. هي بدي واه واه واه، داروا الفيلات وداروا الحيات وداروا ماشي كيما حنايا. ربي بلانا خويا ابو جمعه، ربي بلانا، ربي بلانا. زوجوني forcé، واه ها رانا صابرين وصاي، شبا نديرو؟ مزيان يا ربي عطاني ولد. ولدي والله لا نفتخر به، راه في كتافي، والله لا راه في كتافي، راه مهنيني. déjà راه جا، ها السبعة تاعي ها. بويي. اي عمك ابو جمعه راه يسلم عليك. قول الله يسلمك، قول الله يسلمك، والامانة قادرة. قال لك الامانة يادرا، قال لك زوج امانات. قول ربي يحفظك، انا قريبا نديرو طيط طيط طيط. قال لك انا قريبا نديرو طيط طيط ونعرضوك تاكل لا ميط ميط. هيا صح اخي. تمرميط. اتمر اتمر تلفتي هضر اسكت. هيا صح، بقى على خير بو جمعه، وما تنساش كيما قلت لك ها. هيا صح، ربي يحفظك. صح، سلام. صح، كي دايرة؟ لاباس؟ والله غاية بويا، الحمد لله. لاباس. سيري، وين كنت؟ كنت مع اصحابي ما. وشكون هاد صحابك؟ اصحابي اللي ما ندور معاهم. نعرفهم بكم بواحد بواحد، قلت لك ما تزيدش تدور بيهم، هذوك يتعدى على الشر. راكي دبحتي فيه انت، علاه شرع ولا دار هذا؟ علاه راكي دبحتي فيه؟ يا راجل، هذا ولدي ومن حقي نجي وانا عارفه اش راه يدير. شنو يدير؟ عندي هاي في روحك، راه كبير، خلي الطفل، لا خلي الطفل راه كبير. الله يهديك. واش ما خاصك ولدي؟ بوي خاصني iPhone 15 Pro Max في قلبي. طرت لي ال iPhone ديالها حشمي. انت ما تطلب على عمي بو جمعه، قول له يعطيني. عمك بو جمعه كثرنا عليه ومانيش طالع اي. السلام عليكم. وعليكم السلام، هيا بنتي جات. ماما، بابا، دي 19 في ال math وانا هي الاولى. الله يبارك، روحي سلمي عليا. ما شاء الله ما شاء الله. بابا، ما فرحتش؟ طز، هي كبيرة ونفرح بها أنا. وانت اخويا ما فرحت؟ نفرح ب 19، انا 19 دوك تلحقني دراهم من نقطة. مأمنة مسكينة بتخرج وزيرة. مسكينة 19. استاذة. الحمد لله انا قارية وانا الاولى في ال classe، ماشي كيما انت حاوزك في سنة اولى. اي بلعت تشوف فمك ونخبطك الفاز تولي معوقة بالكروسة نجرو فيك القراية لا. سي زهرك، ضربني اذا كنت راجل. اسمعي وحدك الكلمة، دوك نضربك بكف تكوني رايحة يحسبوك كي جاية هكا تهضري مع خوك الكبير. هو اللي بلعي. هو علاه يهضر مع اختو كيما هكا؟ مسكينه جاية فرحانة تخبر فينا، احمد ربي خرجت لك قاري. قارية؟ انا انت قارية حرف ما تعرفيش وديتي راجل كيما انا، معناتها ما دير بقرايه. ça y est، لكن اللي بتصنع عندنا الصاروخ تيجي دوك نحبسها. بابا بابا، بس حبسني. نحبسك واه. يا راجل على الشيطان، حبس ولدك براك. ولدي راجل ويجيبها من فم السبع، ولدي ساجي ما عنده ما يدير بقرايه الهم هذه. انا غير قرايه اللي ما نحبسهاش. انت تحلي فمك يا وحده العبرة، انت تشوفي فمك ها؟ دزي. بابا تحبسني نوصل روحي. اكلتي روحك، اكلتي روحك وهنيني، اكلتي روحك وهنيني. بس انت السبب، كل ما انت ما توصلش. خرجي. ما توصلش. خرجي. خرجي. خرجي ليا، هذا نسى بوي، نسى نسى نقل. خرجي، ما تسمعش كانت تقولي. ماشي مربي. تسمع. مش مربي بوي، اليوم نزوجوها، اليوم عيط له قول له روح رفدها ما تخليهاناش. ça y est، روح نعيط له، والله لا عيط. عيط، اصبر. عيط يا شراميط. عيط له، شوف مش مربيه كلبه. قتلي روحك، ما قتلي روحك يا كلبه، ما قتلي روحك. مرتك فين حاوزها؟ بلعتي بلعتي.